السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. رئيس الحفرة المبجل وأساتذتي الأجلة وإخواني البررة، إني أريد أن أخطب أمامكم خطبة مختصرة حول موضوع دور القدوة في مسيرة الدعوة. أيها السامعون الكرام، القدوة الصالحة أول أساس للداعية، ولها أعمق تأثير في سلوكيات المدعو وأعماله. فإذا كان الداعية يتميز في أعماله ومعاملاته وأخلاقه بالمثل العليا ويكون في القمة الأخيرة منها، فإن نصيب أتباعه لا يكون من ذلك إلا ذائلا. ولذلك فقد كان من حكمة أولي العلم والغيرة الإيمانية أن يوصوا الناس بالتقوى التي هي ملاك العمل الصالح وأساس السعادة والسمو والمكارم الخلقية. أيها الإخوة، التقوى إذا كانت خالصة وكما وصفها السابقون الأولون من المؤمنين ومثلوها برجل يمر في طريق ذي أشواك ويبذل أقصى جهوده في التوقي مما إذا أصابت الأشواك ثيابه، وذلك مثال للتقوى. فإذا كان المرء ذا اهتمام كبير بتقواه وهو يراعيها في جميع شؤونه الصغيرة والكبيرة وفي جميع أوقات ليله ونهاره ومع جميع علاقاته الظاهرة والباطنة، فلا شك أنه يمهد الطريق لأمثل قدوة في حياته، ثم يستقبل أنظار الناس إلى اقتدائه وتقليد قدوته واعتباره نموذجا لحياة إسلامية جميلة، ويكون تأثيره فيهم أقوى وأبقى. فيا أيها المستمعون الكرام، إنما نمثل اليوم دور الداعية في مختلف الاجتماعية والعائلية التي تأثرت بعوامل الزمن وسارت على غير هدى، وأصبح من الصعب جدا أن تستقيم في ضوء الهدى والسنن وتعود إلى حالتها الطبيعية التي تتفق وفطرة الله التي فطر الناس عليها. وقد دلت التجارب على أن هذه المهمة لكي تتخذ طريقها نحو النجاح لفي أشد حاجة إلى تقديم النماذج الحية والسير الإسلامية الكاملة على جميع المستويات الفردية والاجتماعية، وخاصة من قبل أعلام الدعاة وعلماء الإسلام الذين هم مسؤولون عن التمثيل العمل في سبيل الدعوة والإصلاح. فيا أيها المسلمون، أمامنا في كل عصر ومصر سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم الذي كان حياته بجميع ما عاشاه وما يحتاج إليه الإنسان أسوة حسنة وقدوة كاملة، فلم تكن لحظة من حياته ولا جانب من سيرته في خفاء وكتمان، بل كانت ككتاب مفتوح يستطيع أن يطلع عليه كل شخص وعلى سيرته من كتب. وقد شاء الله تعالى أن تسجل كل صغيرة وكبيرة من نشاطه وعمله وحياته ويرويها الراوون ويدونها المدونون في مجلدات ضخام وتتناقلها شعوب العالم كلها بلغات مختلفة ولهجات متعددة، وينظر من خلالها إلى تلك الصورة المثالية التي لم تتيسر لأي ملك أو إمبراطور أو حبر أو عالم أو مرشد أو صالح أو هاد، فهي سيرة القدوة التي يدارسها المسلمون ويتعمقون فيها ويحرصون على تقليدها واتباع كل جزء من أجزائها وبناء الحياة والمجتمع على أساسها. فيا أيها الأصدقاء، إن قدوتنا نحن المسلمين ممن أكرمهم الله تعالى بشرف الدعوة ومنصب التوجيه والتربية مستعارة مستفادة من هذه السيرة الممتازة اللذيذة التي تعتبر جائزة كبيرة ونعمة عظيمة من الله تعالى للأمة الإسلامية ودعاتها وقادتها والقائمين بالتبليغ رسالة الإسلام إلى الناس كافة. وفي ضوء هذه الأسوة الحسنة التي شهد بها الله تعالى في كتابه العظيم
فقال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وفي دورها الساطع الدائم تتعين مسيرة الدعوة الإسلامية التي تمهد الطريق نحو القاعدة الإيمانية الصلبة التي ينطلق منها دعاة الإسلام يبشرون الناس بالسعادة والعزة، ويحملون راية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ويمثلون القدوة الصالحة للعالم كله، وهم ينادون بما ينادي به الله تعالى ويقولون: وأن هذا صراط مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وأخيرا أدعو الله: اللهم اهدنا واجعلنا هداة مهتدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.